تعبانة بالموضوع، ما اعرف. ليش عيني دا اسوي لك موسيقى؟ شنو؟ موسيقى. هاي انت جيت تسوي موسيقى؟ ايه. عبالي ذبانه. ها هم تليفون؟ لا. لا، أبد. شنو؟ ماكو تليفون. bye. ها شنو ايش دا تكتب؟ لا، قاعد اكتب له صديقي bye bye، يعني شو الجو يمي شوي متكهرب. يلا حبيبي يلا. تجيز قصة؟ ايه مثل كل يوم، ايش معنى اليوم تريد تخمدني من وقت؟ لا بالعكس، اخمدك شنو؟ احكيك قصة اليوم عن شخصية الرجل، عن كبرياء الرجل، حتى تعرفين احنا الزلم ايش قد عندنا شخصية. ايه، كان ما كان في سالف العصر والاوان، يقول لك كان اكو مرية كلش حلوة جميلة، كلام كلش جميلة. شبيك شو ميت عبالك؟ شبيك؟ ليش هاني؟ شنو مثلا شنو يمك تمساح؟ لا بالعكس، مرة جميلة وبوعت عليك. ايه. بلكي انفخ بصورتك. مرة جميلة كلش جميلة. امنيتي لو بس اعرف رقمها. شنو؟ لو بس اعرف رقمها حتى اقول لها مرتي هم جميلة، حتى تصيرون اثنيناتكم صديقات جميلات. لا ما اريد اصير صديقه ويا وحده. المهم هاي المرة الجميلة تمشي بالشارع، مرت من يم رجل ولا باوع عليها الرجل. معقولة؟ حتى تعرفين احنا الزلم مو ملطلطين. ابد ولا دار لا بال، بين قوسين علسها يعني لبسها. وهي بهالجمال هذا؟ يقول لك جمالها شيل وما تقدرين تباعين بوجهها. زين ليش ما باوع لها؟ فسألته قالت له يا رجل لماذا لم تنظر الي؟ فانا جميع الرجال عندما ينظرون الي يفهون. ها؟ يفتحون حلقهم. المهم قالت له يعني مني الرجال الزلم يبون علي؟ ايه. يعني ينحنون امامها مثلا. ينحنون. صح. من شدة جمالي. ايه. قال له ان انحنى لك رجل فانك لست شيء مقدس، فانا يومي الصبح انحني لكي اربط قيطاني. المريه يقول لك اليوم ما نامت، ظلت بس تفكر بهذا الرجال، شلون مخبره كفشته هيجي تفتر بالدرابين تدور على هذا الرجال، حبته نزلت دمعته خطي هيك، لو هي حلوة عمت عينها. شبيك انت شبيك؟ ما على هذا الرجال كنا نكفى الا دتك شلون يبكي يا عيني حبت الرجال. يابا ايه حبته وراحت ايه افتهمنا. فصارحته بحبها. إيه؟ وعرضت عليه الزواج والمال. ايه. ويقول لك الولد إيه؟ تزوجها. ايه. وباقي الفلوس وطفر بيهن وتوكل، وهسه البنية تبيع بخور بتاعت اندلس. انتوا اصلا نقريه وقفاصه شنو مقطعطه صايرين الوقت. لا مو كل اصابع تسوي. يلا نام يلا. يلا نام يلا. نام يلا عاد.